سلام على اغلى مشتركات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بمشتركاتي الجدد اللي دخلوا معايا في القناه. نقول لكم شرفتوني حبيباتي، نقول لكم مرحبا بكم في داركم. مشتركاتي القدام نقول لكم نحبكم، ربي يخليكم دائما واقفين معايا، ربي يخليكم على لي كومونتير اللي راكم تشجعوا فيا بهم. نقول لكم ربي يعطيكم على حساب قلوبكم ان شاء الله. ما تنساوش قبل ما تبداو لا فيديو ديروا جيم وكومنتير تشجيعي كما العاده. اليوم حبيت نشارك معكم الوصفه تاع المقرود اللي بزاف بعثوا لي عليها، يعني من تقريبا من اللي فتحت القناه وهما يقولوا لي ديروا، قولي لماماك تشارك معنا الوصفه تاع المقرود، شارك معنا الوصفه تاع المقرود تاع الكوشه. اليوم حبيت نشاركها معكم. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا دارت كيلة تاع السمن مع 3 كيلات نتاع الحرشايه. كاين اللي يقولها حرشايه، كاين اللي يقولها تشيشه، كيما احنا عندنا في بسعاده يقولوا لها تشيشه. هي ذاك السميد يكون حرش يعني متوسط، كاين هذاك الحرش بزاف، احنا نستعملوا المتوسط. هنايا ديري 3 كيلات باش تجيكم برك مبسه مليح. هنايا كي جات دير باش لقات السمن ناقص شويه، لازم ديري 3 كيلات نتاع سميد يعني تاع حرشايه، ما يكونوش معمرين بزاف بزاف بزاف. وديري معاهم كيله نتاع دهان ولا سمن، ديريه كيلة معمرة، يعني معمرة بزاف، ولا تحبي تزيدي لها شوية يعني مغرفة نتاع مارغرين ولا اللي حابة تزيد باش يجيها مبسس بزاف. وكما راكم تشوفوا دارت غير السمن ودارت معها داك السميد، تحاولي تبسيه مليح بيديك، تخلطيه وتحكيه بهذه الطريقه باش كامل يدخلوا هذاك التبساس. وديري معها الملح كيما شفتوها، هي دارت تقدروا ديروا 2 مغارف صغار نتاع الملح ولا مغرفه نتاع الملح. وتبقاو هكا تحكوا فيه بيديكم باش يدخل هذاك التبساس فيه. وهنايا كما راكم تشوفوا جابت يعني قسمه الكميه، دارت غير شويه منها. وهذا الماء اللي راكم تشوفوا فيه هذا راه نص ماء ونص ما زهر، باش تكونوا عارفين هذا راه نص ماء ونص ما زهر باش تسقي به وتبدا تعجن بهذه الطريقه غير بشويه، ماشي تدلكي ولا ما يعني ماهوش ماشي لازم لو دليك، تبقى غير تعجني هكا، تحاولي غير باش تولي عندك عجينه متماسكه، باش العجينه تاعك تقدري تشكليها كما بغيتي. كيما راكم تشوفوا قلت لكم حكمت غير بشويه باش هذيك ما ينشف لها، زعما تخدم هذه كونتيتي صغيره تخدمها ومن بعد تكمل. ولا تحب ثاني تشمخها كامل ضربه واحده، ثاني عادي تشمخها. هي نسيت باش نقول لكم تبسسها وتخليها ترتاح شويه، ومن بعد تجي هنايا باش تشمخها بشويه ودير كيما راكم تشوفوا الغرس دارته حرا باش كيما هكا يعني بالطول ولا كيما حبيتي هكا باش يسهل عليك المهمه. الغرس يعني راكم تعرفوا تخدموا الغرس كيفاش. هنايا برك هي زادت فيه الجلجلان، انا نحبه بالجلجلان، الجلجلان يزيد فيه البنه، اللي ما تحبش الجلجلان تستغنى عليه ماشي اوبليجي. كيما راكم تشوفوا ديروا كيما هكا وتفتح العجين تاعها المستطيل وتحاول تعبز عليها في النص، تخلي الفراغات باش تغطي على الغرس نتاعها، يعني على الحشوه. ان شاء الله البنات تكونوا راكم تفهموا عليا. كاين ديفوا قالوا لي حاولي تشرحي لنا اكثر، ان شاء الله تكونوا راكم تفهموا عليا، يعني كل شيء راه باين قدامكم في لا فوتو. يعني حاجه سهله بزاف. المقرود اول مره انا نشوفه كيفاش يجي، ما كاش على بالي باللي ساهل كيما هكا. مي ان شاء الله راح نولي حتى انايا نديرو على الطريقه نتاع ماما، يجي بزاف بنين. وكيما قلت لكم البنات اللي راهم ضايقينو، اللي راهم مضارين ياكلوا المقرود تاع ماما، راهم على بالهم بالبنات تاعو، يجي بزاف بنين ويجي مبسس، وثاني يجي معسل مشرب مليح، ما يجيش هذاك الناشف اللي يتفتت. كيما هكا تغطوا على الغرس نتاعكم بهذيك العجينه، وتحاولوا تسقموا الحربوش تاعكم وتجيبوا الطابع اللي يكون متوفر عندكم، يعني اي طابع يكون متوفر عندك ديريه. واللي ما عندهاش الطابع كاينه هذيك نتاع شغل اللي يقولك تاع الشهده، هذيك تجيبي حاجه مدوره وتبقاي تعبصي عليه في النص، شغل تعبصي في النص، تعبصي على الحبه كامل على الحرب وشغل كامل، ثقبيه شغل يجيك على شكل الشهده تاع النحل.
الطوابع هذو تاع المقرود يعني في كل منزل في كل دار كاينين، باسكو الكامل اللي يديروا المقرود ما كاش دار ما يديروهاش، يعني حوايج تقليديه هذو دائما حوايج متوفرين في الدار. كيما راكم تشوفوا هي حبت دير بهذا الكوبات، اول مره ديروا به حبت ديروا هكا بهذا الكوبات، يعني تسهل عليكم المهمه، واللي ما عندهاش دير بالموس عادي. يعني قلت لكم ماما مضاريه دير بالموس، هذه اول مره حدير بهذا الكوبات. لا جا باش تخرج لكم هذاك الديكور يجي هكاك مشرشف على الحواشي، مشرشف ما على باليش نتوما واش تقولوا. ليسونسيال يجي مدرج. دايما نحب نهضر لكم على الطبيعه تاعي، يعني نهضر لكم بهضرتي عادي، ملا زواق لا حتى حاجه. كيما راكم تشوفوا يجي الداخل معمر بالغرس. انا ما نحبش هذاك المقرود اللي يجي فارغ ما فيه والو، نحبه كيما هكا يكون فيه الغرس، يعني كي تاكلي تستبني الغرس ماشي غير العجينه وحدها. ان شاء الله تكون يعني تكونوا فهمتوا مليح الطريقه. كما قلت لكم 3 كيلات، ما تكونوش زعما معمرين بزاف بزاف ناقص صباع ولا، وبكيله تاع السمن تكون معمره بزاف، واللي حبت تزيد مغرفه تاع الزبده، يعني ماما ما زادتش وجا مليح، اللي حبت يجيب مبسس بزاف كثر تزيد مغرفه تاع مارغرين. كيما راكم تشوفوا هذا هو المقرود كيما هكا، ومن بعد جوست ما تخرجوا من الكوشه وهو سخون هكاك تدخلوا ديريكت في العسل مع المزهر. العسل هذاك تاعك تخفيه مع المزهر، تدخليه ديريكت مع يخرج سخون، تدخليه في هذاك العسل تعسليه، ومن بعد كي تجي تقدميه خطره واحده اخرى تعاودي تعسليه، يجيك مشرب مليح وما يجيكش ناشف، يعني الداخل ما تلقايهش ناشف بزاف، تلقايها يعني معسل مليح شارب مليح هذاك العسل. قلت لكم جيست ما تخرجوه عسلوه، وكي تجي تقدميه خطره واحده اخرى باش تاكلوه عاودي عسليه زعما الغدوه ولا من غد، ولا المهم هو يشد لك مده طويله بزاف المقرود، عاودي عسليه باش يجيك معسل مليح هكا باه ما يجيكمش ناشف. هذه هي الوصفه، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ودرك حبيت لا فيديو باش ما يكونش قصير بزاف، حبيت نشارك معكم ثاني خرجه خرجنا في هذه كانت نهار ثاني عيد، ولا بالي لا فيديو حطيته لكم متاخر بزاف، وثاني البنات اللي راهم مشتركين عند قناه اختي راهم شافوه ديجا عند قناه عند اختي. هنايا لوازم الخرجه دائما لازم لي فريت، كاين لي عندنا هنايا لي فريت ويقلوهم برا، يعني يدو معاها لما يعني يدو معاهم كلش يديروا برا. هنايا حبينا نديروا الشوا، قلت لهم بلا ما نديروا في الدار، اللي يكون عندهم ليت ساعه وكامل يقدروا يديروا في الدار، حنا حبينا نخرجوا منها تبدلي جو، ومنها تكوني يعني ديري شوا برا على في الطبيعه. هنا رحنا في العين غراب، بالنسبه للبنات اللي ساكنين في بسعاده يعرفوها، هنايا ما تامنوش عقلكم. انا قلت لماما ما نروحوش تبالي نلقاوها مسكره، يعني ما يكونوش فاتحين نهار ثاني عيد، والله لقيناهم فاتحين. وما تامنوش الغاشي اللي لقيناه، الغاشي اللي لقيناه الطوموبيلات اللي برا بزاف بزاف، يعني غاشي عظيم. الناس كامل حبت تخرج، حبت تديفولي، حبت تبدل الجو. ومن بعد ما قعدنا زادت هذه الحالة كامل تعمرت، ولا ما تلقاش وين تحطي رجلك، يعني كان واحد الجو واحد البرود، ما تحسيش روحك كامل في بسعادة. عين غراب جايه بارده بزاف، تليق في الصيف. قلت لهم تليق يعني الواحد يروح يكري فما دار ويسكن فيها كامل الصيف، ما تسحقي لا كليماتيزور لا حتى حاجه، بالعكس في الليل تتغطاي وترقدي. وهذه الكتكوته نتاعي حبيبتي لارين ربي يحفظها لنا، قاعده تلعب شحال تفرح ملي ندوها هنايا. تامنوا ملي نخرجوا من الدار ونحكموا الطريق تاع عين غراب، تعرف ديرك تقول لك حصاني طائره. مسميتها غير حصاني طائرات. دائما كي تروح تلعب في الليجو هذوك تاع الاولاد دايرين لهم ليجو، وين يلعبوا الاولاد وين ينحوا على خاطرهم، تقول لك حصاني طائره، تعرف الطريق باللي رانا رايحين لعين غراب. يعني سبحان الله الاولاد عندهم ذاكره قويه بزاف، يشفاو على كل شيء. انا راهي تلايم في الصرف، تعلمت تلايم الصرف، ولي تلقاه تقول له اعطيني 5000، لي تلقاه اعطيني 5000، عندها الدنيا كل 5000.
ربي يحفظها ان شاء الله، ربي يحفظ لكم وليداتكم، ودائما نقول لكم ربي يعمر حجر كل واحده محرومه، كل واحده ما رزقهاش ربي بالذريه ان شاء الله ربي يعمر حجرها ويزهي عليها الدار ويعمر عليها الدار ان شاء الله يا ربي. ما تفقدوش الامل، ربي سبحانه كبير يعني كل حاجه في وقتها، غير احنا العباد ما نصبروش، هذا ما كان. ربي يرزق كل محرومه ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي ساكنين يعني قراب البسعاده ولا مسيله ولا هذو البلايص، ننصحكم تجوا العين غراب، ما تراتوش سورتو في الليل، يعني تقدروا تمشوا مع العشيه ولا تجوا هنايا تفوتوا نهار كامل، تنحوا على خاطركم، تبدلوا جو لولادكم، كاين وين تلعبوهم، كاين وين يجروا وين يلعبوا. الولاد دائما لازم يجروا، لازم يلعبوا، لازم يخلطوا في التراب، لازم يديروا هذو الحوايج كامل باش هكا شغل يعيشوا الطفوله تاعهم. ننصحكم تجوا لهنا العين غراب، يعني بلاصه بزاف مليحه باش تريحوا فيها، باش تجيبوا العشاء تاعكم، تجيبوا طيبوا هنا، يعني عندكم حريه تحبوا، حتى كاين لي ريستورون لي بيتزيريا، كاين كلش مأكولات تقليديه لي فاست فود كلش، يعني نتوما واش حبيتوا تاكلوا، لي كلاص لي كافيتيريا، يعني كلش متوفر. ننصحكم تجوا ليها. وهنايا بعد ما جات اختي هنايا جينا انا وماما وبابا وجبنا معنا لارين، ومن بعد شويه زادت وصلت اختي والزوج نتاعها والكتكوته الصغيره، ربي يحفظها ان شاء الله. هنايا انا دائما كي نخرجوا كيما هكا نتفاهم انا واختي كل وحده واش دير. الا درت انا شلاضه والفريت هي دير حاجه واحده اخرى، الا درت انا زعما كاش عفسه هكا في الكوشه اللي ميني بيتزا ولا اللي صالي هذوك، ولا هي دير الفريت وشلاضه وكش ما تزيد تجيب لي سونسي، دائما نتقاسموا الحوايج. كيما هنا قلت لي راني جايبه الكاطو، انا جبت لاتاي وجبت كيما شفتوا لي فريت، جبت هنايا طماطم والفلفل هذوك باش نشوهم. انا دائما نحبهم مع الشوا، لازم الشوا نحب معاه طماطم وفلفل مشويين خاطر يزيدوا البنه، ومامته ما تاكليش هذاك ساندويتش يكون ناشف. هنايا من بعد ما بدات شويه تهبط الظلمه بداو يوجدوا في الشوايه مع بابا وراجل اختي، بداو يشعلوا في الجمر. تعرفوا باللي الشوايه تطول شويه باش تشعل. وبالنسبه ثاني للناس اللي ما عندهمش زعما شوايه كيما هاك صغيره اللي يقدروا يخرجوها معاهم، كاين هنايا لاحظت باللي كاين دايرين شوايات للناس، زعما اللي حب يدي شوايه ولا ما عندوش يقدر يديروا، دايرين بزاف هذو الشوايات حاطينهم اللي خاصاتو. ما على باليش اسكو يكرون بالدراهم ولا من عندهم، هذيك الحاجه ما على باليش، ليسونسيال على بالي بلي متوفرين شوايات يمدوا لكم تشوي وديروا الجو تاعكم وتعاودوا تردوهم. اسكو بالدراهم ولا غراتوي هذيك والله ما على بالي. ليسونسي حبيت نفيدكم برك بهذه المعلومه بالنسبه اللي ما عندهمش شوايات. وكما راكم تشوفوا كاين الناس ما تامنوش جابوا حتى الشوايات الكبار، خلاص هذوك معاهم اللي يكونوا عائلات كبار وكلش جابوا معاهم. كيما هبط الليل هكا زاد الغاشي بزاف، ناس كامل تخرج في الليل، جابوا فراشاتهم، اللي حب يرقد اللي حب يتكا، ليسونسيال يبدلوا جو. كما شفتوا معايا هذاك مصلى، دايرين مصلى للرجال مصلى للنساء، هذو حوايج نهضر فيهم بالنسبه للناس اللي ما يعرفوش عين غراب وجامي جاوها. نحب نفيدكم بحوايج كما هكا باش تعرفوا. هنايا بدينا باش نشوي وشعلوا الشوايه، هنا هبط الليل صايي وقت العشاء بدينا نوجدو. كنت انا جبت هذو لي بروشات نتاع اللحم وجدتهم في الدار، ما نحبش نخرج برا ونبدا نوجد فيهم، تبداي تمرمدي باش تغسلي وكامل، ما نحبش، نحب نوجدهم في الدار ونجيب يعني البرا كل شيء واجد، غير الشوا وهذاك ساهلين. اختي كانت ديجا طيبت اللحم، دارته يعني محمر في الكوشه وجابته معاها.
يعني بحاجه خفيفه بالشيء اللي تقدروا عليه، زعما ماشي لازم مشوى حتى من غير العيد، ولا تقدروا تجوا هنايا تبدلوا على خاطركم. دائما البنات نقول لكم اقترحوا عليا واش نحط لكم في الفيديو، باش هكا ما نطولش عليكم، وباش دائما يكون عندي واش نحط لكم جديد، يعني ما نبقاش نفكر. وخاصه نحب ندير لكم حاجه على حسب الطلب نتاعكم، على حسب نتوما واش راكم حابين تشوفوا، والحوايج اللي يفيدوكم نتوما. ما نحبش نحط لكم لي فيديو هكا وصاي، زعما حاجه اللي ما تستفادوش منها. دائما نقول لكم خلوا لي اقتراحاتكم في لي كومونتير، واي حاجه زعما ما فهمتوهاش ولا حبيتوا تفهموها خلوا لي في لي كومونتير وسقسوني واش حبيتوا. بالنسبه للفيديو التعريفي اللي بزاف بنات قالوا لي ديري لنا فيديو تعريفي، ديري لنا فيديو تعريفي، ان شاء الله راح نخلي لكم ندير نهار تسقسوني فيه في الانستغرام، تسقسوني واش حابين تعرفوا عليا، واش حابين نجاوبكم. ديجا بنات راهم اقترحوا عليا بزاف اسئله، ان شاء الله راح نجاوبكم عليهم كامل في فيديو واحد. ان شاء الله في هذا اليوم راح نقترح عليكم وصفات، يعني نقترح عليكم بزاف اللي يحبوا الروتينات، مش من نوع تاع روتينات اللي تحبوا يعني روتينات تاع في الدار برا، يعني مع العنايه بالبشره مع روحي، مع السياق النيتواياج في الدار، واش من نوع نتاع روتينات تحبوا انا نشاركهم معاكم. يعني قلت لكم دائما القناه راهي قناتكم، يعني الفيديو كي نحطو راني نحطو ليكم انتوما، وباش نتوما يعجبكم وتستفادوا منه، هذا ما كان. وبالنسبه اللي ماهيش مشتركه في الانستغرام تاعي راني خليت لكم الاسم نتاعو في بدايه لا فيديو، وبالنسبه للرابط راح نخليه لكم في التعليق المثبت، راح نخلي لكم الرابط نتاع الانستغرام، راح نخلي لكم الاسم نتاعو راه اسمه ميرال بيوتي نيميرو ميرال بيوتي باش يكون على بالكم. هذا ما كان بهذه بالنسبه لاي استفسار. وبالنسبه اللي راهم يسقسوا فيا على البيجوتري راح نطاقيه لكم غدوه باذن الله، راح نطاقيه لكم باسكو لاباج نتاعو كانت ما عنديش، غدوه ان شاء الله تكون عندي ونبارطاجيها معكم، يعني نطاقيه لكم في ستوري في الانستغرام، وتدخلوا سقسيوها على اي حاجه حبيتوها وكومونديو من عنده. قلت لكم ثقه، واي بيجوتي زعما حتى هذا اللي نمد لكم انا ولا اي واحد، دائما خلوا البون تاعكم، يعني هذاك اللي تشرو به يعني يكتب لكم فيه اول حاجه الجرام، شحال من جرام وشحال سقامت لك، يعني زعما شريتي سلسله ولا خاتم يخلي لكم شحال فيه من جرام وشحال سقام لك، والكاشي نتاعو تاكدوا من الكاشي نتاعو، باسكو قلت لكم احنا تخدعنا بزاف مرات، يعني تخدعنا حتى في حزام، ماشي زعما حاجه صغيره ولا اللي ما تغيظكش، حتى حزام وهكا وتخدعنا فيه لغيناه نصو ماشي ذهب وماشي غير حزام، يعني بزاف حوايج. ما تحاولوش تطيحوا في الغلطات اللي طحت فيهم انايا. بلا ما نكثر عليكم هضره، نقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ان شاء الله نكون فدتكم، نقول لكم نحبكم بزاف وربي يحفظكم ليا ان شاء الله، وربي يدوم محبتكم. نقول لكم لحقنا لنهايه الفيديو، سلام.